جينزي If someone asks you استني. بدأت أتعلم ألماني وبقالي فترة صغيرة مش كتير، فعايز أقول لكم يعني أنا بعمل إيه علشان أتعلم ألماني وإيه الخطة اللي أنا ماشي بيها. والله وأنا بدأت أتعلم ألماني ومش من زمان قوي، مش بتكلمه طبعا، يعني كام كلمة كده بس. ممكن أقول لك مثلا يعني أقصى حاجة مثلا ممكن أقولها اللي هو Ich spreche Deutsch. يعني ممكن برضو جيموزة، انا مش فاكر يعني ايه جيموزة. لينكس يعني ليفت، وفي ريشتس يعني رايت، يعني شمال ويمين. فالمهم يعني انا في الالماني مش كويس، لسه بادئ اتعلم من فترة، عايز اشوف مستوايا في خلال ممكن اقول 5 شهور مثلا او 6 شهور. هو 6 شهور ده هيبقى في شهر كام؟ 8 9 10 11 12 1. في خلال 5 شهور يعني انا ضيعت شهر تقريبا. انا كنت قايل خلال 6 شهور، بس انا كنت معتمد ان انا جيشي هيتأجل، فجيشي ما تأجلش، فانا هيخش الجيش في شهر 1 قبل ما ادخل الجيش. فانا عايز اشوف تطور اللغة يعني فاهم، انا عايز اتحدى نفسي ان انا على الاقل اجيب، يعني اخلص A2 مثلا على يعني عايز اخلص A2 او عايز ابقى B1 كمان وانا داخل الجيش. بس بجد نفسي اوصل ل B1 في خلال مثلا ال5 شهور دول. خلينا اقول مثلا في شهر كده انا كنت بلوش فيهم، يعني اسمع فيديوز، اسمع بودكاست، لكن ما بدأتش اذاكر غير لسه واخد القرار من كام كده، من اسبوع مثلا. بس يعني خلينا نقول من دلوقتي يعني معلومات بس مش كتيرة، فاهم؟ هو المفروض ان انا اول ما بصحى من النوم بشغل بودكاست كده ولا حاجة، بشغلها في الشقة وبقعد اعمل قهوة مثلا، ولا بشوف انا عايز اعمل ايه، بشغل اللابتوب على بودكاست الماني وبقعد بقى اتعامل يعني. فالنت فاصل، المفروض ان انا اشغل الموبايل اللي انا بصور بيه ده. فيلا تاني يوم قعدت اكتب، قعدت فيديو، قعدت اكتب الكلمات اللي هي الايه اللي انا مش عارفها. ودلوقتي النهارده الصبح، يعني انا كنت بذاكر بالليل، المفروض ان انا بقى ايه هقرا الكلمات اللي انا كتبتها بحيث ان انا افتكرها وتثبت في دماغي. Tarek auch, oder Tarek? Ja, Mann, mein Job. Und du findest bestimmt auch. Arbeitest du schon? Welchen Beruf findest du gut? Möchtest du auch Lehrer werden? Meine Eltern sagen nicht. هو انا مش فاهم حاجه، بس انا بسمع يعني. this is how you answer. Gehen Sie In the geradeaus. video, we'll be doing امبارح كنت بذاكر، امبارح كنت بسمع فيديو ألماني وكنت بطلع الكلمات اللي أنا مش عارفها. فالمفروض بقى إن أنا كنت بذاكر بالليل يعني، فالمفروض إن هو أول حاجة الصبح أول ما بصحى مثلا هقرأ الكلمات اللي أنا اللي أنا مش عارفها، يعني علشان اللي هو إيه قبل ما أنام وأول ما أصحى، بحيث إنها تبقى خلاص بقى ثبتت يعني. دي الخطة رقم 1. يعني مثلا من احد الطرق ان انت تتعلم لغة ان انت تدخل ال AI في تعلمك للغة دي ببساطة. يعني تشات جي بي تي لو انت عايز تسأل عن اي حاجة، بدل ما تقعد تضيع وقتك بتخش تسأله على طول. يعني مثلا انا لما بتعلم الماني في كلمة اللي هي زي دي، انا عشان أنا لسه طبعا لسه مبتدئ جدا في اللغة، فزي دي بتلخفني. زي اللي هي زي كابيتال دي للاحترام، سواء كانت انت او انتم، وممكن بمعنى زي او هما او هم تمشي برضه. المهم يعني اللي هي زي بالانجلش. عايز اعرف لما تبقى كابيتال او لما تبقى upper case الحرف الاس دي معناها ايه. فمثلا انا نسيت، فانا هخش اقول له على تشات جي بي تي دلوقتي. قال لي 3 معاني، قال لي formal you، وقال لي her اللي هو possessive pronoun، وقال لي there اللي هو possessive pronoun. فالتلاتة دول هو ما جابش معاني تاني، ده تشات جي بي تي. فده معناه يا اما هو غلط يا اما انا اللي غلط، لان انا كنت فاكر انا كنت في دماغي ان زي دي اللي هي كابيتال اس دي للاحترام، سواء اليو الجمع او يو الجمع اللي هو انتم او انت للاحترام. هو ما قالش كده، ما فصلهاش، هو قال فورمال يو عامه. فهو اليو اصلا في الانجليش معناها انت او انتم. فهو دي النقطه بقى، ان انت لازم تبقى مركز، لان انت حتى فاهم الانجليش، يعني لو هتترجم من يعني فاهم لازم تبقى مركز يعني. anyway خلينا نترجمها بالعربي احسن. What are the meanings of the German pronoun in Arabic؟ هنا في مشكلة على فكرة.
انت لازم تبقى بتسأله عن حاجة محددة قوي، ما ينفعش يشرح لك درس. يعني تشات جي بي تي يعني كنت فاكر ان انا ممكن اعتمد عليه بشكل اكبر بصراحة، بس حسيت اللي هو يعني فاهم، لازم انت اصلا تبقى حاسس المعلومة او عارفها علشان تسأله، علشان ممكن يديك حاجة غلط، فساعتها انت ممكن تلبس في الحيط. يعني من الاخر اجتهد، لازم ما ينفعش تريحها قوي يعني في دراسة اللغات بصراحة. يعني دي حاجة مؤسفة، بس انت ممكن تسأله عن حاجة معينة وهيجاوبك طبعا يعني. بالمناسبة انا كنت عايز اقول لكم ان انا عايز اعمل كورس اسباني للناس المتحمسة. مش عارف يعني انا عايز اعرف في الكومنتس لو دي فكرة حلوة ابدأ فيها. يعني عايزين نجس النبض كده. بصراحة كنت عايز يعني اعمل الحاجتين دول مع بعض، ان انا اتعلم الماني وفي نفس الوقت ادرس اسباني. فلو حد عايز يعني نبدأ في الموضوع ده، يعني اصل هو هياخد ايفورت كبير وانا ناوي اعمله، بس انا مش متأكد الناس فعلا محتاجة حاجة زي دي ولا لا. anyway لو سمعت الفيديو لحد النقطة دي قولي دي فكرة كويسة ولا مش قوي، بس ان شاء الله يعني قولولي قولولي ايه الدنيا. اشوفكم في الفيديو اللي جاي.